شقد يوم؟ والله 20. وعيلة 9 نفرات. خل انطيك خرجيه. الله يعزك سيدي، الله يسلمك. 250. بارك الله فيك سيدي. بيك. بارك الله فيك. وياك. عافية. الله يعافيك. عرفتيه؟ زين؟ والله ما عرفت. النائب هيثم الزهواني. انطيه صغيرة، انطيه صغيرة. الله ينطيه ان شاء الله. الله يسلمك. محتاجه شي خالتي؟ يا تنعامر يا وليدي. يلا في امان الله. هلا. هلا. بيت النائب 6 الصبح. ها؟ يلا هاكم كل واحد 100. احسبوه كل واحد 4. يلا مو تاخذ انت كل. لا لا. تقاسموا يلا. هاي 40. بعدين. ممنونين ممنونين. يلا ارجعوا لاهلكم لا تطلعون. على السوق بعد.